اليوم وعلى الساعة 0 بتوقيت المروك كل شيء راح يتبدل. بداية من لوحة إشهار الأسعار في محطات بيع الوقود. المتفائلون يقولوا باللي الزيادة راح تكون 1 درهم في الليترا تاع الغازوال و l'essence. المتشائمون راهم من البارح وهم في طوابير أمام المحطات، يمثلوا السواد الأعظم. على الله كاش ما يعمروا réservoir ات، وهذا لتأجيل الإحساس بالضربة وألمها نهار ولا نهارين. المواطن المروكي تحرك في هذا الاتجاه لأن الأسعار راح تزيد. أما الشيء اللي ما يعرفوش المهنيين وأصحاب الورش والمصانع، تحركوا في هذا الاتجاه لأن المخزون وصل إلى مستويات تقلق. الشيء اللي بقى يكفي يا ربي 18 يوم، وهذا ما أكدته النقابة والمهنيين على كرغولي اول مرة غيقول الطوابير طوابير طوابير. ما عمرك قلتي الطوابير اللي كانوا عندك اليوميا ديال الحليب، ديال الملح، ديال العدس، ديال كل شيء، وحتى ديال المحروقات. المحروقات اللي تتهضر على سيادك زادوا ما زادوش. انت عندك راه لحد الان في الجنوب ديال الزريبه راه تيشدوا فيها، راه تيشدوا على المحروقات، المازوت و l'essence تيشدوا عليها الصف. نعطيك الدليل. والمحروقات عندهم راه قبل رمضان راه زادوا عندهم، ما كانش اللي يهضر، السقيل زادوا في المحروقات. ما كاش يا خو اللي خرج تكلم ولا سميتو. وبلاد البترول وتيشدوا عليه الصفا، راه ماشي بحال المغرب ملي شافوا قال لك لا دايرين الطوابير. لا، كانوا الناس زعما راك عارف بنادم بغى يستغل ديك. اما الحمد لله راه كاين، ما كاينش اللي كيشد الصف على شي حاجة في المغرب. الا كانت كتكون غاليه، اللهم تكون موجودة وغاليه وتخلصها وتجيبها، ولا ما كاش. راه كاين الفرق بين الحاجة كاينه وما رخيصة وما كايناش. كرغولي اسمع. على بالك في برج باجي مختار تدخل station عندك 20 سنة، تخرج منه عندك 40 سنة، تخرج منه شيباني، اللحية كبيرة، الشعر كبر، وهذا في 24. سمعتي؟ تدخل station تخرج عندك 40 عام، 60 عام، زعما كتشد الصف الطوابير في طامن الراس في الجنوب ديال الزريبه، تيشدوا الصف. ايوا زيد اخو زيد. 20 ساعة برك، يعني كل station عندك فيه 24 ساعة لازم تقعدها فيه بالصف. المعاناة كاملة هذه اللي عايشينها على جال واش؟ على تحصل على واش؟ على الجائزة الكبرى. الجائزة الكبرى خلوكم معنا ضروك تشوفوها. واخيرا جبنا بيدون واحد. لين تجيب بيدون واحد كي شغل جبت كاس افريقيا. هذا وين صح حصلنا بيدون، على سلامتنا من البارح. المهم المتابعين، كما قلت لكم قبيلة، المفاجأة الكبيرة رانا حصلنا عليها واخيرا، الحمد لله رب العالمين. تخيلوا معايا خوتي المغاربه، دابا حنا يولي عندنا بحالك، يبانوا لينا المغاربة هازين ال boîtes ديال l'essence، شادين الصف تيعمروا تيخزنوا فيهم ويصوروهم. كيفاش غادي تكون ردة الفعل ديال هاد الكراغيله؟ كيفاش غادي تكون؟ ها وحنا ماشي حتى بلاد بتروليه، وحتى لو ما بلاد صاحبي راه البترول راه موجود، ولكن فينا هو؟ ما عرفتش. زيد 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 يا خو زيد. من بعد صار دام 24 ساعة في station ات هنا، تحصلنا على 70 لتر من l'essence بعد 24 ساعة. هاي المفاجأة الكبيرة. الازرق يا مخمدي السيل شد، انا 24 ساعة بايتين في station على جالك. المهم هادو السيارات بعد راهم يستناو دارتهم باش هما تاني يدوا حقهم من 70 لتر من l'essence. والله نحن 70 لتر من l'essence هذه تكفينا تن ترجع الكونفا الجاية. كل station عندك فيه 70 70 لتر، على بالك رحمة ربي ترجع عليك الكونفا الجاية normal عندك l'essence. الصوت مشى. شو على الحديد، شو على تمار الكحلة. والتاتا شوف، ها الطوابير، ها هادو هما الطوابير، هادو نقولوا الطوابير. اما هادوك انت اللي شفتي مشاو يديروا l'essence، راه كاين، راه موجود، غير الناس داك الساعة سمعوا باللي انه غتكون الزيادة وعلموهم، ماشي بحالكم نتوما نهار كانت الزيادة قبل رمضان ناضوا لقاو الزيادة جاو تيسولوا الجزائريين كيفاش. بعد هادو داروا الاعلان، قالوا لهم باللي انه غادي نزيدوا، مشاو الناس، بنادم الله يهديه وصافي، ها هو كاع جريتي الانسان داير بحال هكا. اذا حنا في المغرب عندنا المشكل ديال المحروقات، ولكن ماشي الازمه، ماشي النقص، القضية ديال هاد الشركات اللي مكلفة اللي تيبيعوا المواطن، هنا فين عندنا الاشكال. اما الحمد لله راه موجود، اي station مشيتي ليه غتلقاه. ما عليناش، نزيدك نزيدو، اسمع. تروح على l'essence la chère، تروح على ال bleu ما كانش تاع 4 5 يدير ربي ما كانش يا خويا، خلاص. شفت اخويا؟ خلاص شفت اخويا، خلاص اخويا، خلاص. شبعنا والله، شبعنا. شبعنا والله، غلبنا اخويا. والله. غلبنا اخويا. حياتنا في الجزائر عبارة عن انتظار، وين تروح استنى، انتظر، صبر، واللي غدوه ما كانش ما نعرف. نصبروا لله، نصبروا لله مصطفى، نصبروا لله. انا صابرين. نصبروا لله مصطفى خويا، نصبروا لله. ها فين ما مشيتي تسنى تسنى. هادشي راه جديد، هادشي راه ماشي قديم، هادشي يلا تحت الشتاء والبارح عندهم. ما كاش بلاد البترول، ما كاش. في امريكا البارح في ولاية تكساس واقيلا ولا ما عرفت، المحروقات واصله عندهم l'essence والمازوت، خاصة l'essence، 9 دولار اللي هي 90 درهم، 90 درهم مغربية الله يعطرو. في مصر ما كاينش، زادوا وما كاينش، يعني هذا هو المشكل، ما كاينش. بنغلاديش نوريكم، غنوريكم بنغلاديش ونوريكم الهند، مصر، باش تعرفوا شنو واقع في العالم، ماشيني. والكرغولي بلاد البترول والغاز راه تيشد الصف وما كاش. وبالنسبة حنا الحمد لله المغرب موجود، راه كاين، الا كانت زيادة ولكن راه كاين. انا ديما تنقولها، راه كاين الفرق بين الحاجة موجودة والحاجة ما موجوداش وتتشد عليها الصف. شي هنا اخوان شوفوا كيف، والله العلي العظيم قبل اسبوع تقريبا كان دولارين وعليها، شوفوا الحين 4 دولار يا اخوان من سعر الكاش 49 سنت، ولل credit 4 دولار و87 سنت. يه على صف، هذا هو الصف ديال المعقول. هذا المشكل راه كيتسناو ياخذوا، راه ما كاينش، راه يوميا هو، راه ماشي قالوا لهم غيزيدوا باش يمشيو يجريو يشارجيو، يجريو يعمروا، لا يوميا هكا. حنا راه ليلة وحده الناس سمعوها الزيادة طبعا بداو يجريو، الغد لي راه ما كاين والو عادي. ولكن في الزريبه سمعتو. ونزيدو مازال نشوف الهند راه دارت جهة المغرب من ناحية القضية ديال الاسمده ديال الفلاحة، راه جات تترغب المغرب مع سدوا عليه ليها، وخاصة راكم عارفين والمغرب هو الوحيد اللي الواجهة هي المغرب. مازال شي وحدين، مازال بزاف غادي يجيو جهة المغرب، منها الصين نيت ومنها الهند ومنها هذوك الدول ديال سميتو. هاد الحرب فيه المضرة ونفس الوقت فيه المنفعة للبعض. هادشي business، هادو هما الحروب ديال ال business. شتي فين وصلنا؟ الحروب ديال ال business، هادشي اللي كاين. بلا ما يجي شي واحد يقول لك لا هادي ولا الحرب ولا القضية، كله فيها المصالح و les business. نرجع عند تفرج وعباد ربي في كارثة القرن، تفرج واحسب وحدك، احسب. تفرجوا كارثة والله ما كارثاش. كرغولي واحسب احسب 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 احسب. لحد الان باقي هاد الناس تيعانيوا. قال لك حسب حسب. ال pièces، البنوات، الغاز، يا اخي حالة يا اخي. واحد قبيل قال لك شي ما عندك معرفه، تدبر لي joint cuirasse، joint cuirasse. قال لي ما عندك معرفه، هم يجيبوا فيه من الجزائر. وترى الصف ما بغاش يساليها، ما بغاش يسالي. راهي رايحه البلاد هذه يا صاحبي، والله غير بزاف. ترى داك الحديد اللي كاين تما راه غير الضعفاء مساكن، هاد ناس دراوشه، راه بان غير في الحديد. شوف غير الحديد كيفاش داير عندهم، باين مساكن عاد دراوش. با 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 هاد بلاد البترول يا يتمتعوا به الطلاين يا اقعدوا تفرجوا. ها تفرجوا، ها قال لك ما كانش اسمه تاع الكاس، ما كانش، نقولوا ما كانش. ها تفرجوا. ما بغاش يسالي الفيديو. ياه وشحال هذا باش غادي دابا؟ هذا يكون غادي ب60 ولا 50 والصف ما بغاش يسالي. وانت تخيل هذاك اللي في الاخر بغى يدير المازوت ولا l'essence مسكين. ياه عرفتي راه هذا هو المشكل اصاحبي. وتيجي الكرغولي تيهضر عليك، علاش ما تتهضرش على هذا الشيء؟ علاش ما تبينوش هذا الشيء؟ ها ياه. يا ولد الاخرين غير روحوا تروحوا، يا والله ماكم دايرينها، روحوا تروحوا جماعه الاخرين. يا ربي يا ربي يا ربي قد بليده. عم يجيش من الطوموبيل، هذه قاعدة من الطوموبيل، ما كلها تصون. ياه واو واو على صف، يا على صف. تي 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 تي. أكبر صف في العالم. هذا راه فايت لهذاك اللي شفنا في بنغلاديش. يا اوه اسمع اسمع واش دارت الجزائر، اسمع. الجزائر وإسبانيا تتفقان على إنشاء قاعدة عسكرية مشتركة في سبتة الإسبانية في خطوة تاريخية للتعاون الدفاعي والأمني. نعم إنها الجزائر العريضة والعميقة، أي رايحة الدير اللي ما يندارش، الحاجة اللي ما تتخيلوهاش تديرها الجزائر، أي رايحة تديرها. دوك تسمع خونا هذا التونسي واش قال لك، اسمع. الرئيس عبد المجيد تبون رئيس جمهورية الجزائر. ماذا قال؟ ماذا قال؟ سمع التونسي، سمع الذكاء الاصطناعي. بقى تحلم، حلم، بقى تحلم، بقى تحلم. اصلا انتم العلاقه مع اسبانيا ماشي حتى اللي هي. جيبوا لي اي دوله في العالم دارت كما دارت الجزائر في ولايه واد سوف. قولوا لي برك كاش كاين دوله من الدول العربيه دارت مائده افطار ل1000 حافظ لكتاب الله؟ كاين؟ مستحيل. غير الجوارين، شوفونا غير الجوارين، ما كاينش، مستحيل. الجزائر عظيمة، أعظم بلد هي بلادي، ربي يحفظها إن شاء الله. صحة عيدكم. شوف جوارين، شوف جوارين، شوف جوارين، ضروري تجبدونا. شوف جوارين. المملكة المغربية راه بلاد القرآن. تاع ربي يهديك يا أختي، ربي يهديك، ربي يهديكم. بلاد القرآن، المدارس العتيقة، فين ما مشيتي تبارك الله تتلقى الآلاف ديال حفاظ القرآن الكريم، تيخرجوا كل عام الملايين، ماشي غير الألف، الآلاف. تجي انتيا تقول لي آية تدخل القنط ديالها. ها ودي ربي يهدي الجميع.